يا رب أن تقبل علينا البشائر ونذوق الجبر ونعيش الأيام في رغد العيش وهنائه، وتغيث الروح حتى ترتوي أفراحا وسرورا، وتجعلنا في رعايتك وحفظك آمنين مطمئنين. طوقنا يا الله بلطفك الخفي، بالأمان الذي يزرع الورود في قلوبنا. اللهم السلام من كل شيء يرهقنا ويضعفنا ويؤذينا. اللهم القوة إذا ضاقت بنا أنفسنا. يا رب أبعد عنا متاعب الدنيا. اللهم بحجم سمائك أرح قلوبنا وأسعدنا سعادة لا تفنى ولا تزول.